السلام عليكم يا فخامة الشعب الجزائري العظيم زلف اللاون خاوتي. اليوم برك فيديو راح تكون شوي خفيفة رياضيا، يعني خفيفة ربما تكون شوي طويلة لكن خفيفة رياضيا، لأنه عندي طلبات كثيرة من عند الإخوة والأخوات اللي كانوا يتبعوا فيها في الرياضة. يعني عمادك ما تكلمش على الرياضة، ما تكلمش على الرياضة. اليوم راح نتكلم على الرياضة ونهز النقاط هكا سألوني عليها كثير، لكن بعد اليوم بعد هذا الفيديو راح نعود نحط فيديوهات 3 دقائق 5 دقائق في صفحة الفيسبوك نتاعي شاف عماد كلنا جزائري. راح نبدا بالنقطة الأولى واللي صار عليها بوليميك كبيرة، وهي لاعبات الكاراتيه اللي هزوا علم الهوية وحطوا علم الجزائري تحت رجليهم. إذا لا، شوفوا، اللي يعرفني اني ما نعرفش لغة الخشب ومانيش منافق، مانيش منافق، وما يهمني النتائج وما يهمني السبان وما يهمني الحق حق. ولو كان بابا ينوض من القبر ما فعل يعني العمل هذاك عمل، يعني صراحة ما نقدرش حتى نوصفه، لأنه جا في توقيت يعني النظام قاعد يقول لكم شكرا لكم، النظام الفاسد والذباب نتاعو قاعد يقول لكم شكرا. عمل ما يقوموش به ناس عقال بدون لغة خشب. حاول تدافع، شوف، حاولت نلقى لهم سبة كيما نحاول نلقى تما سبة للناس بكل قبل ما نهضر، لكن يا صديقي لا، وخاصة انهم بنات صغار. وانا اظن انه اللي داوهم لهذيك اللعبة هما ناس يعني كبار كانوا مرافقين نتاعهم. اللي صرا عيب لانه ما يحصلش انك تروح تمثل الجزائر وتقوم بعمل كيما هكاكا، لانه ديما نقولوا انه عالمنا هو عالم واحد. لما نكون رايح نمثل الجزائر في محفل دولي، اللي يمثلني هو العالم الجزائري، هويتي. واحد ما يزايد عليا على فكرة في الهوية، لاني من اكبر الناس اللي يفتخر بالهوية نتاعنا الامازيغية اللي فيها 3000 سنة. نحن شعب جزائري، عندنا عالم واحد وعندنا 5000 هوية نفتخروا بها بكل، ونفتخروا فيها نحبوها، نحبوا ثقافتها، نحبوا كل شيء من يجي منها. لكن هنايا وش عمل هذا الانسان اللي دبر الدبارة هذه؟ اعطاه صفحة على الشعب الجزائري، فخامة الشعب الجزائري عطيت له صفعة. على كان تسمع فيا لازمك تسمعني. عطيت له صفعة لانه عنده دركا شهر والنظام يلعب على لعب زرع الفتنة ما بين منطقة القبائل وما بين بقية الجزائر، لكن الجزائريين وقفوا مع القبائل وقفة رجال تاع حر وهزين العالم الهوية الأمازيغية. أنا واحد من الناس هزيته رغم أني ما عنديش هذيك العلاقة به كما عندك انت العلاقة بالعالم هذاك. أنا ما عنديش العلاقة هذيك، أنا العلاقة نتاعي بالعالم الجزائري، لكني هزيته باش نقول النظام أني مع خاوتي القبائل. الجزائر العاصمة كاملة قاعدة تقول أمازيغان. يعني انت بالعمل تاعك في التايمينغ هذاك عطيت هدية للنظام باش يقول لنا شفتوا الذباب يخرج يقول لنا شفتوا واش محوسين يديروا من الاخر. يعني فكر صغير جدا. احنا عايشين في الكيباك محوس يستقل على كندا، يعني عقليات على ماكيست، مش حتى تاع القبائل الأحرار، عقلية تاع لي ماكيست. ورياضيين ناسيوناليست في الكيباك نعرفهم أنا شخصيا، عندهم عقلية دي ماكيست في الجزائر، وكي يروحوا يمثلوا كندا يهزوا درابو كندا خاصة في منصة التتويج. ايوا صحيبي والله العظيم ما لقينا ما نهضروا. اذا الانسان اللي قام بالامر هذا احسن لك انك اذا عملتها بنية حسنة تخرج تتكلم، واذا عملتها بنية سيئة شكرا لك والهدية اللي عطيتها للنظام، والله شكرا لك تاع الصح. ما عدا هذا الناس اللي تدافع وتحوس تلقى سبب وتقول لك مهزوا العالم الجزائري من قبل وكذا. لا شوف، انا شخصيا ما ندافعش على ما لا يدافع عليه، ما ندافعش عليه.
ما ندافعش عليه، كلهم دي زادولت ويعرفوا صلاحهم، كبار ويعرفوا صلاحهم. العمل اللي قاموا به ماهوش عمل، خاصة في منصة التتويج. هنا في الكيباك الرياضيين واش يديروا مثلا باش يبينوا مثلا الكيباكية نتاعهم في وسائل الإعلام، حتى أنغلوفون يتكلموا بالفرنسية، كنت قادر في وسائل الإعلام، في اليوتيوب، في الفيسبوك، تخرج تكلم بالقبائلية باش تقول راني مفتخر بهويتي. لما تخلص من منصة التتويج تعمل دي فوتو مامش اوفيسيال تاعك وكدا وتنشرهم في وسائل الإعلام بعالم الهوية. أما على منصة التتويج لا، أنا ماني منافق، ما عندي لغة خشب وما يهمني واش تقولوا. واحد ما يزايد عليا بالأمازيغية في الأمازيغية أو الآخر، أنا شاوي أمازيغي، أصلي أمازيغي لكني جزائري في الأصل. وينوض بابا من القبر ويعمل حاجة مش مليحة نقولها له، نقطة إلى السطر. الأمر الثاني هو ربما سمعتوا الناس تاع الرياضة، سمعتوا واش قال وضاحي على أنه بالماضي كان موش خيار عند زطشي. هنا برك باش نبين حاجة، نبين أنه الناس مازالت مش فايقه بخطوره هذا زطشي هذا اللي حطته العصابه حداد. النتائج تاع المنتخب الجزائري، يعني كاين زوج امور راح نهزهم على المنتخب الجزائري. كاين الامر الاول واللي هو حكايه اللي خرجها وضاحي مؤخرا، وما خرجهاش من سوء نيه، خرجها باش الناس تفهم انه العمل المنجز حاليا والفريق المتكامل المتجانس اللي يلعب بشراسه ويلعب بطريقه جزائريه محضه هو نتاج مجهودات كفاءة من الكفاءات الجزائرية اللي هو بالماضي، خاصة فيما يتعلق بالحس نتاعو في الخدمة المعنوية، يعني في الترافاي بسيكولوجيك. هذا المدرب قبل كي كان الكاراز كنت انا نقول لازم يجي بالماضي، ونخرج فيديوهات من بعد لما نكملوا هذه الثورة، نخرج فيديوهات ونعمل حوصلة وتشوفوا واش كنت نهضر حتى حتمنا بالماضي. هذا الكاراز اللي جابوه عم بالكم واش وضرنا هذا المنتخب نتاج 3-4 شهور خدمه. اتصوروا العامين اللي وضرهم لنا مع الكاراز ورابح ماجر. خرجنا ماجر دراع، خرجنا الكاراز دراع، الفاشل اللي كان محوس يجيب بالماضي واللي ادجوان تاعو. على فكره وهذه هي الفضيحه اللي ما عم بالكم باللي الكاراز في 31 جويلية باش يخلص العقد نتاعو 2019 وهو يسلك، مع انه هاز قضيه في الفيفا وين رايح يتحصل على تعويضات كبيره من فلوس الفيدراليه اللي خلاوها رجال تحب ولا ما تحبش، خلاوها رجال، خلاو 1500 مليار منها 750 مليار تمدت للدوله كسندات، خلاو 2 ملايين اورو ومليون دولار. ما كان والو درك، ما كان والو. الكاراز ويسلك وبالماضيه ويدير في الخدمه، الكاراز ويسلك وبالماضي يدير في الخدمه. ومن بعد كي يجي واحد كيما كمال ماوي يحب يبيع للشعب انه الفيدراليه خدمه مليحه. لا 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 لا، الخدمه خدمت بالماضي واللعابه وبالماضي كيفاش لم. الدليل فقط يا جماعه، قبل ما يجي بالماضي كان عندنا مشكل كبير في وسط الدفاع. الان عندنا طاهرات وفي البنك، حطوه في البنك. على فكره يعني ما كنتش راح نهضر عن اللاعبين بالواحد، لكن بالعمري كمدافع من طراز مغاريا، واللي ما يعرفش مغاريا يروح يشوف فيديوهات تاع مغاريا، مع انه ماهوش من النوع اللي يقعد يقول كنا احنا ويهز بندير ويغني. بالعمري مدافع محوري من طراز مغاريا. كي نقول لك من طراز مغاريا اذكر مليح باش تفهموا برك شكون هو مغاريا. اللي ما يعرفش رشيد بوعراطه هو ايميجاكي تاع الجزائر. رشيد بوعراطه هو احسن مدرب عنده دبلومات، سيد دكتور في التسعينات، في 90 دكتور، جا في عامو الاول دا بطوله مع مولوديه قسنطينه. رشيد بوعراطه قالها لنا بالكلمه هذه، قال لنا مغاريا كمدافع محوري من طراز بيكنباور. تعرفوا شكون هو بيكنباور؟ اللي يعرفوا الكره يعرفوا. باش يقول لك رشيد بوعراطه على مغاريا من طراز بيكنباور، تسمى بالعمري راهو من طراز عالمي كلاعب محوري. هذه باش نحل القوس برك، نقفل القوس ونرجع للناس اللي قاعدين يقولوا لي يا عماد هضر لنا على قندوز.
هضرنا على قندوز وبن شيخ، هضرنا على قندوز وبن شيخ. يا خاوتي يا خاوتي، ما نهضرش على قندوز وبن شيخ. علاه؟ كاينه حاجه في العلم اسمها لا فايت انتيليكتويال او الافلاس الفكري. هاد الناس المفلسين الفكريين واش يديروا؟ لانهم ما عندهم حتى باجاج، ما عندهمش باكراوند اللي يخدموا به، ما عندهمش مفردات علميه، ما عندهمش ربط منطقي للامور، ما عندهمش تحليل ودراسه، ما عندهمش يروح باش قبل ما يخرج يتكلم على حاجه لازم يروح يدرس عليها، لازم يروح يقرا عليها ويقرا على اللاعب اللي راح يتكلم عليه وعلى الفريق. ما عندهمش هادي. مالاش يدير؟ مالا انت كيفاش يدير لك؟ مالا انت تجيب سياره جديده يقول لك ها السياره هذه مش مليحه، باه يبدا ما يبداش بالنقد، يبدا بالانتقاد ديريكت، يبدا بالانتقاد. السياره هذه شويه شويه يا ولدي جديده مليحه، كيفاش اذا خدموها الالمان مدايره، شوف لي زوبسيون. الخطره ماشي شوطه وانت ما تفهم والو، ما تفهم والو يعني علميا. خاطر ماكش الاخر تاع واش اسمو كي داروا هذيك راح من هي راح دار كذا، مالا هي دارت هكا، انت ما تفهم والو. تركبوا تعجبوا الدوره، عباك تعجبوا الدوره، ومن بعد معاك زوج صحابك والله يبدا يتفضح، يقول لك ما اليوم والله عجبتني، اليوم عجبتني ركب فيها على بالك. كون طوموبيل طيحون بان يقول لك شفت خي قلت لك ماهيش مليحه، ويجيبوا له واحد كيما بوحنيكه يقول له والله صح انت برك اللي كنت تقول ماهيش مليحه، وكنت تربح كنت دير كورس وتربح هذيك السياره. يقول له والله بن شيخ الله كان يقول صح، كيف راح شت بورحلي فرحها خي فرح كي سبقت. هذا هو الافلاس الفكري، هذا هو الافلاس الفكري. هادو الافلاس الفكري المفلسين فكريا واش يصرى لهم؟ يصرى لهم ديما الانتحار لو سويسيد انتيليكتويال. ديما نتبع لك في نفس السويسيد انتيليكتويال رايحين ينتحروا. الان انا نحس فيها انه الشعب بدا يلفظهم، حتى اللي كانوا ساعات يتناقروا معايا على جال بن شيخ ولاو يكتبوا لي يقولوا لي الله زاد فيها خلاص، حاشاكم يقولوا لي خرا فيها خلاص، يعني باش ما سامحوني على الكلمه حاشاكم، خرا فيها هو وقندوز زبلوا فيها. على كل هاد الناس ما بقى لهمش بزاف، واش بقى لهم؟ بقى لهم هادي درك يلفظهم بها الشعب. وثانيا اخاوتي هي لما نحيو العصابه الكبيره ويتحل اعلام حر واعلام صحيح واعلام يعتمد على الكفاءه. لما يعتمد الاعلام على الكفاءه يجيو نوعيه المحللين مثلا بوعراطه كذا اللي كيعودوا يهضروا هما يبانوا هذوك باللي مرقصات قاعدين يشطحوا. والرقاصات واش صرا المجموعه كيما هيفاء وهبي وكذا اللي يغنيو هذوك بالرقص، تسمى علاه يغنيو باش ينعتوا حاجه ماشي باش تسمع انت حاجه. مالك يتجلدوا شويه وجوههم وكذا يبعثوهم الى مزبله التاريخ ويقولوا لهم باي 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 باي. هكذا كيصرى لهم هذوك لما يخرج بوعراطه مطمور مثلا دركا وكذا تشوفوا مثلا في العقليه زيمه ما يجيش واحد كيما هذا. ما تخافوش هادو لا يرد عليهم حاليا، لا يرد. حنايا خدمتنا مع العصابه الكبيره، حنا زدشي لازم يرحل معليش، وقادرين نديو كاس افريقيا ويلعبها باللي هو كان رئيس فيدراليه تكتب له، او على بالكم حتى بن صالح ومكتوب تكتب في السي في تاعو باللي كان رئيس دوله الجزائر. لما تعود رجل عصابه توصل وين توصل؟ تبقى رجل عصابه تدخل في مزبله التاريخ. خليهم درك تشوفوا. بالنسبه راح ندير النقد برك لتحليلاتهم. يتكلموا انه بالماضي راهم رابطين عطال، لكن اللي يعرف شويه كره ويعرف شويه تكتيك كره يعرف يا جماعه باللي كاينه حاجه في الكره اسمها البيرميتاسيون. كانت تلعب بيرميتاسيون بار بوست، يعني اريير دروا يرجع اريير غوش، ليبيرو يرجع ستوبر يرجع ليبيرو يطلع ميليو تيران، وسونتينال يرجع ليبيرو، 7 و11 يبدلوا، 9 يبدل مع 10. ومن بعد ولات بيرميتاسيون دو بلوك، ومن بعد ولات بيرميتاسيون دو تاكتيك، ولات بيرميتاسيون دو كومبوزيسيون. يعني غوارديولا قادر في ماتش يلعب لك ب3-5-2 ويلعب لك ب3-4-3 ويلعب لك ب4-3-3 ويلعب لك ب5-3-2 يلعبها لك في نفس المباراة. الشيء اللي قاعد يدير بالماضي علاش نرد عليهم برك باللي راهم يكذبوا في لقطة عطال. يكذبوا لماذا؟ لانه لو جات صح
لو جات صح حب يربط عطال، لو كانوا خرج بن سبعيني ودخل محمد فارس باش يعودوا عنده دو لاطيرو يتحملوا مسؤولياتهم الدفاعيه والهجوميه، لكنه هو دخل بن سبعيني كظهير ايسر. علاش؟ باش نلعبوا البلوك يوليو عندنا 3 لاعبين محوريين، يعني اصلا لاعبين محوريين، لانه بن سبعيني يلعب فلاكس يغطيو عطال. لكن الخطه المضاده المدرب اللي في الجهه الاخرى ماهوش حمار، فيقول له لما يلعب على جهه عطال، على ديك ساعات شفتوا ديفاي في عطال لما يطلع مثلا الجناح الايسر تاع فريق مثلا كينيا، ولا الشرط الاساسي باش تكسر انت الخطه تاع التغطيه تولي بثلاثه، انك لازم تطلع معاه زوج اخرين، يعني جناح ايمن وقلب هجوم. علاه؟ باش يحكم لك لاكس سنترال ويحكم لك بن سبعيني والتغطيه تفشل. في ذلك مثلا فاغول يكون طالع الاخر، على هذيك شفنا رياض محرز ولا للدفاع، لانه بالماضي في اللقطه هذيك توله من عطال كي يطلع ارجع. فانت تجي تعلم بالماضي كيفاش يلعب تاكتيك وتفهم بالناس، حاول تفهم الناس اللي احبس واحد فيهم يفهم خير منك كره. اذا فا دورميغ. اذا خاوتي كان هذا الفيديو تقريبا الثاني على كأس افريقيا في اليوتيوب، لكن احتراما للثوره نتاعنا راح يكون هو الاخير في اليوتيوب، لكن راح نعمل فيديوهات قصيره على الفيسبوك نحلل فيها ونتكلم شويه على واش يصرى مع منتخبنا وكذا. رغم انه صراحه انا عجبني الفريق وين وصل من الناحيه المعنويه، ما يهمنيش كثير يربح وما يربحش. طبعا الفوز مليح، كاينه ناس تقول لك الفوز مش مليح باش يحوسوا يرقدوا المجتمع على الاخر. نقول لكم على انا تاني وصلتني اخبار من عند محللين يعني سياسيين كبار، قالوا لي يا عماد يمكن انه تحصل للجزائر قبل ما تبدا كاس افريقيا، يمكن تحصل للجزائر كما حصل للعراق وكما حصل لزامبيا. اللي ما يعرفش العراق انه بعد حرب الخليج الثانيه العراق فاز بكاس اسيا، وحنا كعرب زعما مساكن الله يحتاجوهم في حرب قاعدين يموتوا، صح يعني رقدوهم بها شويه. وزامبيا لما صرا له كراش دافيون، لما طاحت الطائره تاع الفريق كامل، الاتحاد الافريقي قال لهم لازم نسكتوهم بها. زامبيا بلاعب واحد كالو شابواليا في ذاك الوقت، لاعب واحد اللي منع كان يلعب مع ايندوفن ولا جاكس ايندوفن هو برك اللي بقى حي، وجا وداروا فريق ثاني وربح كاس افريقيا. يعني باش تفهم برك زي ما عطاوها لهم. مالا قاعد يقولوا لنا فهموني باللي انه المصاروه والاماراتيين والسعوديين يشريوا كاس افريقيا للجزائر عادي باش يرقدوا. نرد عليكم انا حاليا، ما تنساوش حاجه، انه الثوره قلب الثوره خرج من الملاعب الجزائريه. يعني نعطيكم النتيجه برك، هات يا ربي نربحوا كاس افريقيا بصح رايحين نفرحوا، لكن الفرح راح ما يدومش يوم غدوه بعد الثوره، لانها ثوره الابتسامه. بالعكس مليح اننا نفرحوا باش نعرفوا اننا لما بدينا نهبطوا في العصابه كلش اصبح مليح. الاورو هبط، مستوى الناس ولات تضحك، السرقه نقصت، الحرقه نقصت، كل شيء نقص. لذلك نتاملوا خير خاوتي، وان شاء الله يربحوا ولادنا. واللي خرج الثوره هما السنافير والشناوه والمسامعيه وولاد الحراش. روحوا اسمعوا الغناء تاع ولاد الحراش وتاع المسامعيه على النظام وتاع القبه وتاع مولوديه وهران وتاع جمعيه وهران وتاع مستغانم وتلمسان وتاع سكيكدا وتاع حتى المدن الصغيره وفي بشار. هادو هما اللي خرجوا الثوره باش تكونوا في علمكم، هادو هما اللي عطاو لها هذيك الدفعه انها ما ترجعش للور. اذا لا خوف على ثورتنا، ثوره الابتسامه، ثوره سلميه. كاين امر برك نحط عليه 5000 سطر خالتي، 5000 سطر، نقول لكم نحط عليه 5000 سطر. كاين واحد البونكارت هزت قالت تمحي فين يتنحاو كاع وكتبوا يتنحاو درع. وكاين ناس بزاف قاعده تبعث لي تقول لي عماد والله عجبتني الفكره. لا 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 لا، حنا سلاحنا
سلاحنا شت هذيك اللي ضربونا بها، ضربوا ولادنا بها وكليموجان وكذا. حنا سلاحنا هو الابتسامه، سلاحنا هو السلميه، ما لا يتنحاو كاع بالسلميه. سلاحنا هو السلميه لانه خلينا العالم دايخ. العالم حاليا بدا يقول هيا النظام هذا والله زاد فيها شعب كيما هذا 20 اسبوع قاعد يخرج لك بالطريقه هذه بالابتسامه والسلميه، وانت محوس تضربوا السلميه الوحده. وعلى هذيك قاعد اللوم في الاخوات تاع الكاراتي اللي داروا اللقطه هذه، لانكم شتو اللي قاعدين يقول الزواف على القبائل، نتوما عملتوها في الجهه المعاكسه بطريقتكم، ما قلتوش كلمه والله لكن عملتوها بطريقتكم. الوحده وتحديد مطالبنا، حنا مطالبنا وشن هي مطالبنا يا اخي؟ دوله مدنيه مهما يكون الامر حتى نجيبوها ان شاء الله. السلام عليكم، وان شاء الله نربحوا كاس افريقيا ان شاء الله، والفرحه تدوم بلا العصابه.